عندما كورت، عندما كل آياتها صورت، قيل للشمس أن تستقيم على موضع لا تغيب، وللنجم كن أنت منها قريب، ثم خط على الأرض منعطفان، تبجس بينهما الماء وانحسرت آيتان بمعجزة تجريان. فالتقى الفجر بالليل والنار بالسيل، كل بأمر يساق، وأتى الصوت كوني فكان العراق. هو العراق سبيل المجد والحسد، هو الذي كل من فيه حفيد نبي، كأنما كبرياء الأرض أجمعها تنمى إليه، فما فيها سواه أبي. هو العراق فقل للدائرات قفي، شاخ الزمان جميعا والعراق صبي. أنا حييك والله.